بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على
القوم الكافرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. آمن الرسول بما أنزل
إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.